تيمشيو في واحد المناطق في يوميا تيمشيو لذاك فضاءات مجهزه، ومن بعد ملي تيكمل تيمشي بحال. كاين النموذج الثاني هو اسواق دائمه بتجهيزات قاره. كاين بالطبع هذا يعني بان تندخلهم لواحد الفضاء معين اللي عقلتي الدوله كانت حاولت تقوم بهذا العمل هذا في واحد الوقت، وكان بنات ولكن دخلوا ومن بعد باعوا عاوتاني هذاك ومشاو بحال. والقضيه النموذج الثالث هو اسواق دوريه منظمه على ساحات وفضاءات عموميه طبقا لجدولات زمنيه محدده. وانا هذا هو اللي تنفضل، هذا هو اللي تنشوفوا. مثلا تنمشيو لبعض المدن في بعض العاصمات دايرين شحال جبروا ان مارشي او بوس ولا ان مارشي هذا في واحد الوقت معين نهار الحد ولا سميتو، وخممنا في الاليات. قلنا ما يمكن هذا الشيء تعمل هي اللي كانت عشرات نتاع التجهيزات، وعندكم بعض النماذج اللي اما النقل ولا البيع ايضا نتاع المنتوجات ولا داك لي كيوسك كيفاش يداروا ولا لي طابي طابي. كاين اليوم واحد التجربه اللي عاد تقوم بها مدينه القنيطره اللي ما توقفاتش باش تكون كنموذج وطني للحل نتاع المعضله هذه نتاع التجاره المتجوله. ندوز المحور اخر اسواق الجمله للخضر والفواكه. هي تنظن بان يمكن يكون موجود هنا في هذه القاعه اخوات ولا اخوان اللي تيشتغلوا في هذا الميدان هذا، ما نتعطلش عليه. تنقول غير بان كانت واحد الدراسه مهمه اللي قمنا بها في ذاك الوقت مع وزاره الفلاحه مع وزاره الداخليه، وقلنا بان خص تكون عاود نظره في تنظيم هذا التموقع نتاع ولا مخطط جديد نتاع التموقع نتاع اسواق الجمله. اما تيكونوا في المحل نتاع الانتاج ولا تيكونوا في المحل نتاع التسويق. هادو هما الاسواق الجمله كيفاش تنفكروا فيهم. قمنا بداك الدراسه وقلنا بان كاين بعض الاسواق اللي خصهم يدمجوا. مثلا لا يعقل بان سلا والرباط عندهم جوج نتاع اسواق الجمله اللي مختلفين، وفي مدينه العيون خص يكون واحد سوق الجمله اخر. هكذا قمنا بهذه الدراسه. القضيه الثانيه اللي ظنينا تكون مهمه جدا هو خصنا نقلوا من الوسطاء داخل هذه الاسواق. فلهذا ذاك كانت واحد المشكله نتاع لي زونسيان ريزيستون المتقاعدين. قلنا بان غادي نجبروا لهم واحد التعويض. والقضيه الاخيره هو قلنا بان خص الناس اللي تيدخلوا هاد المواد سوق الجمله ما يبقاوش يخلصوا يبقاوش يخلصوا 7% بحال اللي تعطى اليوم المدن، ولكن يخلصوا على الخدمات اللي تتقدم لهم. وبالطبع لابد خصها تكون المدينه طرف باش ما يكونش نقص في الموارد ديالها. وكانت عندنا دراسات تدل بان ما غادي يكونش النقص، غادي يكون ارتفاع في المداخل نتاع المدينه. اخر نقطه هي باش نقول لكم بان لابد فاش يكون التطوير نتاع القطاع خص لابد يكون واحد الفكره في التكوين. وهذه باش كانت دراسات تقول مثلا بان في افق 2020 خص يكون التكوين نتاع 7200 جزار، نتاع 11000 مسوق، نتاع 45000 نتاع مسير وحده تجاريه، خص يكون خبير في عرض السلع 4000% الى اخره. هذا باش نقول لكم بان ما يمكنش تكون التطوير نتاع اي قطاع اللي ما كانش التكوين. وهذه ايضا واحد النداء اللي تنقولوا من هنا اخواتي والاخوان، فكروا في التكوين ديالكم ولا نتاع الناس اللي يخدموا معكم ولا الاولاد ديالكم، ولكن لابد خص يكون واحد التكوين في هذا القطاع هذا باش يواكب التطور نتاع القطاع. قبل الاخير الاطار العام خص لابد يكون هذا جميع هذه المقتضيات، جميع هذه النقاط اللي هضرت عليهم خصهم يكون واحد القانون
لكي ينظم هذا الميدان هذا. فمع الاسف لحد الان مازال ما جابش الحكومه اي قانون في هذا الاتجاه، واخا كانت هذا في الفهم ديالنا. خلاصه الاسس للنهوض بالتجاره والتوزيع: اول حاجه هو تنميه موارد ومداخل التجار الصغار والمتوسطين في اطار عصرنه تجاره القرب. ما يمكنش نبقاو في نظري ماشيين في هذا الطريق هذه بلا ما تكون واحد المجهودات جباره اكثر ما كانت قبل فيما يخص تنميه نتاع الموارد والمداخل نتاع التجار. ويمكن لكم تمشيو ديروها، حيت باش تنماو بالطبع خص الاستهلاك يكون اكثر، وهذا تنظن بان الديموغرافيه تتعاون، حيت العدد نتاع السكان تيرتفع، دونك تيستهلكوا اكثر، دونك نتوما تستافدوا اكثر. ولكن ايضا على طريق العصرنه، انا عطيت الارقام يمكن لكم تستافدوا اكثر بكثير. القضيه الثانيه هو الاهتمام بالاوضاع الاجتماعيه للتجار الصغار والمتوسطين. الاخوات والاخوان، انا تنعاون كذا القضيه هذه. من الاشياء اللي كانت تطلب مني فاش كنت مسؤول على القطاع هو التغطيه الصحيه. وكنا حاولنا حقيقه، كانت قبل ما نجيو حنا كانت داك عنايه اللي كانت داك هذاك، وكنت شفت الوزيره في ذاك الوقت بادو كنا تندوزو على طريق البوسطه داكشي ما كانش خدام. بقينا تنشتغلوا وجبرنا واحد الحل في 2011. الحل هو نعملوا واحد المساهمه تاع كل تاجر 200 درهم في الشهر اللي تعطيه التغطيه الصحيه ليلو والاسره ديالو. ولكن وهذه القضيه تاع 200 درهم في الشهر كانت ماشي الدوله عاد تساهم قليل فيها، عاد تساهم هما الدوله تساهم 20% والتجار تستعملوا يساهموا ب 8%. وكانت عاد على طريقه نتاع شركات التامين الخاصه، دونك الدوله ما عاد تحملش شي كلفه كبيره. مع الاسف 2011 جاو انتخابات مسبقه كيف تعرفوها، وفي ذاك اخر الشهور الاخيره ما كانش يمكننا نجيبوا هذا البرنامج هذا، ولا عاد يكون هذا عاد يكون الرؤيه هو هذا استعمال سياسي، فتجمدات الاشياء. من بعد ما خرجنا وجينا في 2012 في المعارضه، كل سنه تنجيب نفس التعديل، شكرا، كل سنه تنجيب نفس التعديل في القانون المالي. تنجيب هذه الدراسه اللي كنا عملنا، تقول لهم ها شحال يخلص التاجر، شحال تخلص الدوله، هذا سميتو. وكل سنه مع الاسف الحكومه ترفض هذا الاقتراح، والتعديل هو حقا ما درتوهش. اخر جلسه كانت معاهم في هذا القانون الماليه 2014 خداو الالتزام بان عاد يدرسوه هذا هو الالتزام اللي خداو. ورسلت شخصيا دراسه اللي كنا قمنا بها للسيد الوزير المنتدب في الماليه. ف تنأمل بان هذا العام عاد يجيبوا هذه التغطيه الصحيه للتجار، حيث لا يعقل. وكنا حقا حنا مشينا اكثر ابعد من ذلك، قلنا التجار والصناع التقليديين هما الحرفيين، لا يعقل بان هذه الفئات هذو مازال ما عندهمش التغطيه الصحيه. ولكن كاين واحد الشرط، وهذا الشرط هذا مهم ومهم جدا، هو خص الجميع ينخرط. علاش؟ حيت ملي نمشيو نطلبوا واحد تامين من واحد الشركه خاصه التامين اللي الجميع ما انخرطش، تيمشيو ينخرطوا هي اللي مرض ولا هي اللي عندهم مشاكل، تتوقع لا سيليكسيون نيجاتيف. تعني بان ذاك النظام اللي تحط عاد يبدا يخسر فلوس، وشركه التامين ما تبقاش تامن الناس في المستقبل. لهذا فاش تكون التامين عام، داكس اللي بصحته الله يخليها له يخلص على هذاك اللي تيطيح مريض في ذاك الوقت، وهذاك اللي تيطيح مريض في تيبرع عاود تيخلص عليه الى اخره. هذه هي الفكره، فكره اساسيه، وانا تنوعدكم بان عادي نبقاو نقوموا بهذا الدور هذا في المعارضه حتى يجيبوا لنا هذا القانون، ولا يجيبوا لنا هذه التغطيه الصحيه نتاع التجار الصغار. وانا كيف قلت لكم تنأمل بان هذا العام يجيبوها. القضيه الثالثه هو التقليص من انتشار القطاع غير المهيكل.
الحكومه هذه جابت واحد، عملت وزير اللي مسؤول على هذا القطاع غير المهيكل. حنا غنشوفوا شنو هما النتائج. انا حقا مازال ما شفت شيء، تنتامل باش يعملوا يقوموا باجراءات. رابعا تشجيع الاستثمار في القطاع، هذا من الاشياء المهمه، حيث خاص القطاع ككل وما خصكمش تكون عندكم هي نظره على التجاره القرب بوحدها. شفنا في بعض البلدان بان فاش تكون القطاع ككل قوي جميع الانماط تستفد من تقويه نتاع القطاع. خامسا تثمين تطور التجاره في المجال الحضري، انا هضرت على بعض الامثله اللي يمكن لها تكون هنا في اكادير. واخيرا الاهتمام بمختلف انماط التجاره وتطوير مسالك التوزيع واعاده هيكله اسواق الجمله، حيث اسواق الجمله هنا تنهضر معكم كمواطنين كمستهلكين. حنا تنعرفوا بان مع الاسف يمكن الفلاح يبيع واحد